Hello ب vlog جديد حبيبي، في شيء جديد، في شيء خطير. الو الو، روح احكي لي. نقول الو الو، روح احكي لي. اليوم ال vlog غير كل الفلوجات كلها خالص. اليوم راح يصير في تكسير، تكسير، تكسير شو ما بعرف. ايوه. واحد، اثنين، ثلاثة. اليوم مشتهي يكسر، خطر على بالي كسر، دقيت للشباب كلها، قلت له يا شباب مشتهي يكسر، جاهزين؟ وين العصاية؟ قالوا لي جاهزين، وين العصاية؟ واليوم معنا نجم سينمائي بدي اورجيكم اياه، الكل بيعرف مين؟ جعفور. رح طالع لكم جعفور اليوم بهذا ال vlog. رجعنا لكم مثل ما قلنا لكم، اليوم ال vlog رح يكون غير كل الفلوجات. رح نكسر سيارات، وصلنا على معرض سيارات ابن العم، ابن عمي مصطفى بيطار، وهلا رح نورجيكم شو رح يصير، وراح اعرفكم على الكادر اللي معي. يلا! جعفر، ابو سطيف، عبد الله، حوده، ابو محمد، ابو عبوس. اختبار رح نساويه، رح تصادم انا وشاب اسمه حازم، رح نفوت بالسيارات، رح نفوت ببعض وجه لوجه. ابو سطيف رح نفوت وجه لوجه، رح نخبط السيارات ببعض. يلي جاهز هلا معنا ليشوف شو رح يصير. رح نخبط بعض، وهي الشباب عم يجهزوا لنا السيارات هون لحتى نخبطهم ونكسرهم. مرحبا، السلام عليكم. جاهزة؟ ايه ما السيارة الثانية؟ يا رب يا رب. هلا السيارات كلها عم تشبع جاهزة، لأنه درجة الحرارة ناقص 3، عم يشبوهم مشان نورجيكم التصادم اللي راح يصير. ابن العم مصطفى بيطار صاحب المعرض، هو ابن عمي. نحن بمدينة ترولهتن بفنش بوري، بعيدة من ستوكهولم 7 ساعات، 7 ساعات. من أكبر الكراجات هون بترولهتن. أحلى ابن عم. تحية خاصة لابن عمي كبير يا ابن عم، الله يخليك يا رب، ولكل الشعب السوري. في عنا الرامبو، طبعا رامبو هو صديقي، هلا راح نتحدى انه يقلب سيارة. ورجينا جسمك يا رامبو. الله الله كبير يا man معلم. هلا انا العضلات هي كلها تعبي معي، بدك تقلب السيارة. هاي رامبو هون جاهز، تحديناك تحدي. احمد، احمد بده يقلب السيارة، ماشي؟ جاهز؟ نكسر الليموزين هي ولا حرام؟ حرام. ها حلو يعني، ما فيها شيء. ها كبير يا ابن عم، مليان سيء. اتفرجوا. راح تكون هلا حازم راح يسوق النيسان وانا راح اسوق الساب، راح نشوف انا سيارة راح تضاين اكثر. شوف السيارة النيسان ولا الساب. بكراج بيطار. كلياتنا بنعرف في سباق السيارات بيكون في بنتين بالنص او بنت وحدة، عم بيقولوا 3 2 1، بدل البنات راح يكون جعفر. الله راح تشوفوا شو راح يصير، شو راح يصير، راح دمره لابن البيطار. وهلا رح نجيكم التحدي، راح كسر راسه لحازم. جاهزين؟ تعالوا نشوف. استعد! استعد! 1 2 3. يا حمار ماك شايف؟ ها؟ شو؟ ايش بك؟ ابن عمي انا عمالك يا عمي. ايدك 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 شبه حازم. لا لا لك عم تدخل. اوه ايدك يا حازم شبه فتح. طلع مبخش. فتح بوجهك؟ لا. ها؟ ما صار له شيء، بس انطحنت طحن السيارة. عم تنقط. ها؟ بنزين. شغلوها شغلوها. طرت لورا. وهلا تحدي الساب مثل ما شايفين ما صار له شيء الساب. مثل ما شفنا السيارة الساب ولا صار له شيء، بس انكسر الضوء ولا شيء ابدا نهائي معلم. شغالة ما فيها شيء، نظامي. الثاني تحدينا احمد. انه يقلب السيارة النيسان هاي. راح نشوف احمد اذا بيحسن يقلب لحاله. اول شيء راح يجرب لحاله، بعدين راح يساعده واحد، بعدين راح يساعده اثنين، اكثر من هيك لا وبخسر التحدي. تحدانا البطل هذا انه يرفس المراية برفسه واحدة يطيرها، راح نشوف. وعبد الخير مسوي حاله معلم وشغل امره. يلا يلا ورجينا، يلا 3 2 1 روح. اوعى. طيب وين المراي؟ كم قطعة؟ انا ما قلت لك طيرة قطعة. الان احمد يعمل عم حمي على اساس هزازة هزازة. هلا بقول شو حجة الرقاصة؟ الارض مايلة، هلا تلنا الارض متلجة، جرب يا زلمة. طلع طلع. احمد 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 احمد، يلا احمد. طيب اطلب واحد يساعدك، واحد يساعده يا شباب، روح عبد الله، يلا ايوه ايوه واحد معك. احمد تحت تحت احسن. جربوا جربوا على كيفكم انتوا، شلون بدكم. صاروا ثلاثة، صاروا ثلاثة، 1 2 3، يا حيف يا حيف على السلم. هزازة عم تلعبوا معه، هزازة هزازة. صاروا 4، 1 2 3، ياكو. ايه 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 يا شباب، بساعدكم بساعدكم، يلا يلا بساعدكم، يلا يلا تعالوا تعالوا تعالوا، بس شيلة وحدة بس، ها 1 2 3. دمرتوني. هاي أول مرة أشوف السيارة من تحت. 3 2 1 يلا. إيه قلبة وحدة، قلبة وحدة، قلبة وحدة. إيه إيه إيه. إيه إيه. طول بالك محمد، لا هاي السرعة أخطأك. لا أبو حسين، أنا أوف. هاي. ايه GTA GTA. اوعى اوعى حتطير شخصاية يا الله. شوف عبد الله، شوف شوف. استنى شوي. ايه مو المخربين في ستوكهولم. كلام جاي. ادفع ادفع. هاي كرمال المتابعين، اذا ما تحطوا like بدي اجي اكسركم السيارة. 2 ب1، 2 ب1. بس بدك تأذي، بس بدك. مثل ما شفنا هلا كسرنا السيارات هي، بس هي السيارات اتكسرت بغرض واحد وضربنا حادث بغرض واحد، انه نحن كنا دايسين 20 بس و20، وشفتوا شو صار بالسيارة من الامام. هو انت لما بتضرب 20 ب20 هي بتصير السرعة double، يعني وصلت لل40. هذا الشيء مشانكم انا، مشان انه ما تسووا هالشغلات بالبيت، ماشي؟ صح ولا لا؟ صح. صح ولا لا؟ هذا الشيء نحن مشان ننبهكم انه هالقصص ممنوع تسووها، وتكسير السيارات هي تكسرت لانه هي سيارة بتضر بالبيئة، لهيك نحن كسرناها. نحن ما كسرنا لكم اياها لنورجيكم انه wow في هي سيارات بدنا نكسر، لا ابدا، نورجيكم انه هي السيارات بالسويد اي سيارة مضرة بالبيئة بتروح على السكروت، السكروت هو بتنطحن السيارة وللكب. معناتها كم سيارة بوطننا العربي لازم تروح على السكروت؟ كله. معناتها كتار كثير كثير كثير، صح ولا لا؟ لهون وصلنا لنهاية ال vlog، للي بتمناه منكم يحطوا شو يقولون؟ like، عرفونا عن حالكم. وحابب اشكر الفريق كله، طبعا لسه كتار نحن، بس بشكرهم كلهم، وعرفونا عن حالكم ولهم bye. يلا جعفر bye bye، عبد الله الله معك، محمد bye bye، حازم سلم الكاميرا منيح هيك، اطلع سلم، اطلع سلم. هذا ابو عضل، ابو عضل اللي ما حسن يرفع السيارة. تعال عضل، تعال تعال، وين رحت؟ انا كنت مشاهد اسرع كثير، بس بعد هالفيديو بطلت. شكرا. هذا ما بقى يسرع ابدا، هلا بدي اروح على البيت فورا. الله، اوه سوي لنا عرض، سوي لنا عرض، يلا يلا. انا كنت ناوي اسرع بس ما بقى اسرع ابدا. خلاص بطل تاب. سينو سي عرض، يلا يلا عرض. زحله. اسرع والله بدي اسرع. تفرجوا عليه. كل ما تحت تحت. وصلنا للنهاية هون، بحب اتشكركم، بتمنى منكم تحطوا like و comment و subscribe لتتابعوا فيديوهات. Bye. Thank you.